السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى هاد لا فيديو ان شاء الله تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غنخدم معكم واحد لونسومبل ديال لي زيكزيرسيس كونسيرنون لا بارتي ديال لي كاركتيرستيك فيزيك دي غرانولا توجور في الموديول ديال بي جي سي بروسيدي جينيرو دو كونستركسيون. الوغ بقاو معايا حتى الاخر باش تشوفوا هاد لي زيكزيرسيس مع الكوريكسيون ديالهم. الوغ نبداو بلو بروميير اكزرسيس غادا نقراوه ونشرحو. Une caisse d'un mètre cube de volume est pleine de gravier de masse nette de 1520 kg. Les grains constituants occupent un volume de 0,6 m3. Alors pour les questions, la question 1, calculer le volume des vides, VV. 2, calculer la masse volumique apparente et la masse volumique absolue. 3, calculer la densité apparente et la densité absolue. Donc عندنا une caisse. هاد لا كيس هادي الفوليوم ديالها كيساوي لينا 1 متر كوب. هاد لا كيس فيها لي غرافي لا ماس ديالهم 1520 كيلوغرام. دونك هاد لي غران هادو constituent occupent un volume de 0,6 متر كوب. دونك هاد 0.6 هي الفوليوم ريال. دونك بالنسبه لي كيسيون طالبين منا نحسبوا الفوليوم ديال لي فيد وطالبين منا نحسبوا لا ماس فوليميك ابارونت اي ابسولي وطالبين منا لا دونسيتي ابارونت اي لا دونسيتي ابسولي. دونك على بركه الله لا بروميير كيسيون اللي هي الكالكول ديال الفوليوم دي فيد. دونك كلنا كنعرفوا ان الفوليوم توتال كيساوي لنا الفوليوم ريال بليس الفوليوم ديال لي فيد. حنا بغينا الفوليوم ديال لي فيد. دونك الفوليوم ديال لي فيد كيساوي لينا الفوليوم توتال موان الفوليوم ريال. دونك نعوضو كل حاجه بالقيمه ديالها. عندنا الفوليوم توتال اللي هو الفوليوم ديال لا كيس كيساوي لينا 1 متر كوب. فوالا 1 موان الفوليوم ريال عطاوه لينا في ليكزيرسيس حتى هو كيساوي 0.6. الوغ الفوليوم دي فيد كيساوي لينا 0.4 متر كوب. La deuxième question, طالبين منا الكالكول ديال لا ماس فوليميك ابارونت ولا ماس فوليميك ابسولي. دونك بالنسبه لا ماس فوليميك ابارونت كتساوي لينا لا ماس توتال سور الفوليوم توتال. دونك لا ماس توتال عطاوها لينا في ليكزيرسيس كتساوي 1520 والفوليوم توتال عطاوه لينا 1 متر كوب. دونك 1520 مقسوم على 1 كتعطينا 1520 كيلوغرام بار متر كوب. ما تنساوش لي زونيتي، توجور خصنا نديرو لي زونيتي. وبالنسبه لا ماس فوليميك ابسولي كتساوي لينا لا ماس توتال ديفيزي بار الفوليوم ريال. دونك لا ماس توتال هي 1520 والفوليوم ريال 0.6. الوغ غتعطينا 2533.33 كيلوغرام بار متر كوب. لا ديرنيير كيسيون طالبين منا لا دونسيتي ابارونت ولا دونسيتي ابسولي. Donc la densité apparente كتساوي la masse volumique apparente divisée par la masse volumique de l'eau à 4 degrés Celsius. Donc عوضنا كل حاجة بالقيمة ديالها. Donc la densité apparente كتساوي 1.52 sans unité. La densité ما عندهاش unité، ما عندهاش وحدة. وبالنسبة لا densité absolue هي la masse volumique absolue sur la masse volumique de l'eau. Donc كنعوضو كل حاجة بالقيمة ديالها. دونك لا ماس فوليميك ديالو خصنا نكونوا حافظينها حيت بعض المرات ما كتعطاش في ليكزيرسيس. دونك لا دونسيتي ابسولي كتساوي 2.53 سانز يونيتي. دونك فوالا ليكزيرسيس الاول كملناه. غندوزو دابا لو دوزيام اكزيرسيس. Alors pour le deuxième exercice, c'est très facile. Donc je vais lire cet exercice. Montrer que C, ça veut dire la compacité, égale à la masse volumique apparente divisée par la masse volumique absolue. Et P, ça veut dire la porosité, plus C, la compacité, égale à 1. Donc, في هاد l'exercice طالبين منا باش نبينو أن la compacité كتساوي الفوليوم ريال sur الفوليوم توتال. Donc, كلنا كنعرفوا أن la masse volumique apparente كتساوي la masse totale sur الفوليوم توتال. حنا بغينا الفوليوم توتال en fonction de la masse volumique apparente. دونك من هاد لا فورمول هادي غنخرجوا الفوليوم توتال. دونك غنطلعوا الفوليوم توتال هنا وغننزلوا لا ماس فوليميك ابارونت هنايا.
دونك غتولي فوليوم توتال كيساوي لينا لا ماس توتال سور لا ماس فوليميك ابارونت. بالنسبه لا ماس فوليميك ابسولي كتساوي لا ماس توتال سور فوليوم ريال. حنا بغينا الفوليوم ريال، دونك الفوليوم ريال غيطلع هنا ولا ماس فوليميك ابسولي غتنزل هنا. دونك غتولي فوليوم ريال كيساوي لينا لا ماس توتال سور لا ماس فوليميك ابسولي. دونك لا كومباسيتي كتساوي لينا الفوليوم ريال على الفوليوم توتال. غنعوضوا الفوليوم ريال بهاد لا فورمول هادي وغنعوضوا الفوليوم توتال بهاد لا فورمول هادي. دونك سي كتساوي لينا لا ماس توتال على لا ماس فوليميك ابسولي اللي هي VR الفوليوم ريال divisé par la masse totale sur la masse volumique apparente اللي هي الفوليوم توتال. دونك غتولي لا ماس توتال sur la masse volumique absolue في المقلوب ديال هاد الكسر هذا اللي هو la masse volumique apparente sur la masse totale. دونك غتمشي لينا la masse totale مع la masse totale وغتبقى la masse volumique apparente sur la masse volumique absolue. Donc la compacité كتساوي la masse volumique apparente divisée par la masse volumique absolue. وطلبوا منا تاني باش نبينوا ان la porosité plus la compacité كتساوي 1. دونك غنعوضوا كل حاجه بالقيمه ديالها. دونك كلنا كنعرفوا ان la porosité كتساوي الفوليوم ديال لي فيد سور الفوليوم توتال ولا compacité كتساوي الفوليوم ريال سور فوليوم توتال. دونك عندنا نفس المقام يمكن لينا نجمعوا البسط. دونك الفوليوم دي فيد بلس الفوليوم ريال سور فوليوم توتال وكلنا كنعرفوا ان الفوليوم دي فيد بلس الفوليوم ريال كيساوي لنا الفوليوم توتال. دونك الفوليوم توتال سور الفوليوم توتال كتساوي لنا 1. دونك فوالا التمرين الثاني سهل بزاف، يكفي اننا نكونوا حافظين لي فورمول باش نقدروا نبينوا اي حاجه عطاوها لينا في زيكزارسيس. دونك دابا ندوزو للتمرين الثالث. L'exercice 3. Dans un récipient de volume total V égale à 2,5 m3 et plein de granulats dont la masse nette est de 2500 kg. La compacité de cet échantillon est de 66%. Les questions 1. Calculer le volume des vides VV. 2. Calculer la masse volumique apparente et absolue de ce granulat. 3. Calculer la densité apparente et absolue de ce granulat. Donc في هذا l'exercice طالبين منا نحسبوا الفوليوم ديال لي فيد. دونك انا هنا حطيت لي دوني اللي ممكن يعاونوني في هاد لا كيسيون. دونك الفوليوم توتال اللي هو 2.5 متر كوب عندي في l'exercice. La masse totale 2500 kg et la compacité 66%. Alors كلنا كنعرفوا بلي لا كومباسيتي كتساوي الفوليوم ريال sur le volume total fois 100. Alors le volume réel إلا بغينا الفوليوم ريال نخرجوه من هاد لا فورمول كيساوي لينا لا كومباسيتي فوا الفوليوم توتال. دونك لا كومباسيتي غنقسموها على 100 غتعطينا 0.66 في 2.5 اللي هي الفوليوم توتال. دونك الفوليوم ريال خرج لينا 1.65 متر كوب. دونك خرجنا هاد الفوليوم ريال باش نحسبوا الفوليوم ديال لي فيد. دونك الفوليوم توتال كيساوي لينا الفوليوم ريال بلس الفوليوم ديال لي فيد. حنا كنقلبوا على الفوليوم ديال لي فيد. دونك الفوليوم ديال لي فيد كيساوي لينا الفوليوم توتال عوضنا بالقيمه ديالو اللي هي 2.5 موان الفوليوم ريال اللي هو 1.65. الوغ الفوليوم ديال لي فيد كيساوي لينا 0.85 متر كوب. بالنسبه لا دوزيام كيسيون طالبين منا نحسبوا لا ماس فوليميك ابارونت ولا ماس فوليميك ابسولي. دونك لا ماس فوليميك ابارونت هي لا ماس توتال سور الفوليوم توتال. لا ماس توتال عندنا هي 2500 والفوليوم توتال 2.5. دونك 2500 مقسومه على 2.5 كتعطينا 1000 كيلوغرام بار متر كوب. وبالنسبه لا ماس فوليميك ابسولي هي لا ماس توتال سور الفوليوم ريال. دونك لا ماس توتال هي 2500 والفوليوم ريال 1.65 كتعطينا 1515.15 كيلوغرام بار متر كوب. ندوزو دابا لا troisième question اللي هي لا dernière question الكالكول ديال لا دونسيتي ابارونت ولا دونسيتي ابسولي. دونك بالنسبه لا دونسيتي ابارونت كتساوي لينا لا ماس فوليميك ابارونت سور لا ماس فوليميك دو لو. دونك لا ماس فوليميك ابارونت خرجت لينا 1000
ولا masse volumique de l'eau حتى هي 1000 دونك كتساوي لنا 1000 كيلوغرام par mètre cube ولا 1 كيلوغرام par litre. دونك لا densité apparente خرجت كتساوي 1. وبالنسبة لا densité absolue هي la masse volumique absolue sur la masse volumique de l'eau. دونك la masse volumique absolue خرجت لنا 1515.15 sur la masse volumique de l'eau اللي هي 1000 دونك كتساوي 1.51 sans unité. دونك فوالا ليكزارسيس كملناه. كيف كتشوفوا ساهل بزاف ما فيش شي حاجه اللي صعيبه. ودابا غندوزو ليكزارسيس اللي تابعو. Pour l'exercice 4, un échantillon de sable saturé a une masse de 1525,4 grammes. Après passage à l'étuve, sa masse n'est plus que 1052 grammes. La question 1, déterminer la tonne Renault. La question 2, trouver la masse de ce sable pour confectionner un mélange qui nécessite 700 grammes de sable sec. Donc, fait l'exercice هذا عندنا واحد l'échantillon ديال السابل ساتوري يعني مشبع. لا ماس ديالو 1525.4 غرام. هاد ليشانتيون هذا فاش دخلناه ليتيف هو الفران، ولكن في اللابوغاتوار ما كنقولوش ليه فران، كنقولوا ليه ليتيف. لا ماس ديالو نقصات ولات 1052 غرام، يعني داك ليشانتيون نشف، داك الماء اللي كان فيه مشى. الوغ بالنسبه لا بروميير كيسيون اللي هي الكالكول ديال لا طون غونو، دونك كنا كنعرفوا لا فورمول ديال لا طون غونو هي لا ماس دو لو سور لا ماس سيش فوا 100. لا ماس دو لو هي لا ماس humide موان لا ماس سيش sur la masse sèche fois 100. Donc la masse humide هي la masse avant l'étuvage هي 1524.4 moins la masse sèche اللي هي 1052 divisé par la masse sèche اللي هي 1052 fois 100. Donc غتخرج لنا 45%. 45% هي la tonne Renault. Pour la question 2 كنقلبوا على la masse humide ديال هاد l'échantillon اللي إلا دخلناه ليتيف يعني ابري اتيفاج وخرجناه تخرج لينا لا ماس سيش كتساوي 700 غرام. دونك فوالا عندنا لا طون غونو كتساوي لا ماس humide موان لا ماس سيش سور لا ماس سيش فوا 100. دونك ديجا حسبناها خرجت لينا 45%، قسمناها على 100 عطاتنا 0.45. دونك هذه هي لا طون غونو ولا ماس سيش هي 700 غرام. دونك شدينا لا طون غونو اللي هي 0.45 كتساوي لينا لا ماس humide اللي كنقلبوا عليها موان لا ماس سيش عوضناها ب 700 ديفيزي بار 700. دونك حنا كنقلبوا على لا ماس humide. دونك 0.45 هادي غتطلع هنا غتولي مضروبه في 700 وموان غتولي بليس 700 كتساوي لينا لا ماس humide. دونك غنعملو ب 700 لا ماس humide كتساوي 700 في 0.45 زائد 1 غتخرج لينا لا ماس humide كتساوي 1015 غرام. الوغ الا بغينا نحصلو على لا ماس سيش كتساوي 700 غرام من هاد الصابل هذا خاص لا ماس humide ديالو تكون كتساوي 1015 غرام. دونك ليكزارسيس ديالنا سالا ودابا غندوزو لو ديرنيي اكزارسيس. Alors, pour le dernier exercice, c'est l'exercice 5. L'essai de propreté sur un gravier dont la fraction granulaire est supérieure à 5 mm a donné les résultats suivants. P1, 2525 grammes, gravier à l'état naturel desséché. P2, 2480 grammes, le même gravier lavé et desséché. Les questions. 1. Déterminer le pourcentage d'impureté du gravier. 2. Quel est l'effet des impuretés sur les graviers? Donc, fait l'exercice هذا عطاونا واحد l'échantillon ديال الgravier la fraction ديالو كبر من 5 ملم. Donc درنا P1 يعني البوزاج 1 avant lavage عطانا 2525 غرام. P2 pesage après lavage عطانا 2480 غرام. في السؤال الاول عطاونا نحسبوا البورسونتاج ديال لي زامبورتي يعني لي ديشي اللي كانوا في داك الغرافي. السؤال الثاني
quel est l'effet des impuretés sur les graviers يعني التأثير ديال les impuretés على les graviers. Alors pour la question 1 déterminer le pourcentage des impuretés. Donc عندنا la propreté superficielle en pourcentage كتساوي لينا P1 moins P2 divisé par P2 fois 100. alors نعوضو كل حاجة بالقيمة ديالها. donc P1 اللي هي 2525 و P2 هي 2480 مقسومة على 2480 فوا 100 دونك غتعطينا 1.81%. دونك لا بروبرتي سوبرفيسيال ديال لي غرافيي هي 1.81%. pour la deuxième question اللي هي l'effet des impuretés là les graviers. donc voilà, l'effet des impuretés sur les graviers est perturber la réaction chimique de l'eau avec le ciment, compromettre l'adhérence entre la pâte de ciment et les granulats. donc voilà سالينا les exercices ديالنا. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر جديد مع درس جديد او لا تمرين اخر جديد. الوغ الا عجبكم الفيديو ما تنساوش لايك، وبالنسبه للناس اللي اول مره كيزوروا قناتي ما تنساوش ابوني وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد في مجال البناء والاشغال العموميه. وشكرا لكم.